يوم
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سبحان الله سبحان الله. صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। ये थे हमारे प्यारे भाई कारी गुलाम